السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جايب لكم فيديو جديد عن لعبة Slender Teletubbies. طبعا اليوم عندنا هاي اللعبة ماخوذة عن يعني افلام كرتون يعني قديم، كنا نباوع عليه من كنا صغار يعني. هذا مستوى الصوت هذا يعني نصي احسن، single player، multiplayer احسن. فنروح ال server، الصوت بعد عالي. okay، كان نسمع عادي. ايوه، شنو هذا الصوت؟ نفس الصوت كلش. المهم بعده okay ندخل server 1 او server 1 يعني مشتغل او ما يخلينا ندخل، يعني نشوف connect يقول لي يتصل. فنرجع ندخل server 2 او يعني 10، كيفك، server 2. okay، شوفوا بسرعة يعني night، day، شنو نختار؟ day يعني نهار، day. كيف نروح هذا هنا وديه. فجاءات، هذه فجاءات، هاي اللعبة الجديدة اللي نزلوها يعني كانت على ال PC، نزلوها على ال Android. okay، الحين بدخل. okay، دخلت، اول مرة ادخل. لا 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 لا، شد شد شد، بسم الله بسم الله بسم الله. لا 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 لا، تنحشر لا تنحشر يا شيخ، خليني اتحكم علق يا شيخ. اشرد، هاي بدايتها يا شيخ. okay، دريت دريت دريت، لا تصرخ، دريت، صريخ عالي اخ والله دريت. ايوه، شنو السالفة؟ هذاك اشوف واحد هناك، قالت اوه ماكو، ما ادري وين لابد والله، علق شكله. ايوه كذا اشوف. اوه يا الصوت. بيلحق وراي اعتقد. بقت طبعا، بقى يعني هي ما تجمع اوراق، تجمع يعني صحون وتفوز. بقت صحن واحد، صارت اللعبة صعبة، فلازم احذر. اهربوا يا شباب. لا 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 لا، يا يركضوا وراي يركضوا وراي يركضوا وراي يركضوا وراي يركض وراي، يصرخ بذاني، يركض وراي. اشرد اشرد اشرد، انحاش والله شكله يركض وراي يا جيل. النقودة بدائرة. يقول لي هنا انا ماستر صرت والله. okay انا جاي يعني. اوه هاش هاش، لا انحشر لا انحشر. طبعا هذول اللعبية اقدر الهي بيهم، هذا اللي اسمه Tinky Winky ما ادري شو اسمه. okay هذا هو، تعال تعال دخله عني، هذا وراي يجوز. طبعا هو يصطدم بيك وتخسر يعني. تعال يا player، اسمك player. okay ما حد. اوف والله. okay عندك هنا شات يعني تقدر تراسل بيه، تقدر تسوي صورة HD. شوف والله شكلهم شلون صارت. طبعا هم يعني بس ينزل اي لاعب ينزل يعني Slender ثاني. okay انا ابقى هنا شوي. okay نزلوا هواي الوابية. اليكس، هلا والله اليكس، هلا والله، حيا الله. okay، خلينا نكتب لهم بالشات. الو يا شباب. ايوه والله شغل الصوت، قل لي hi. لا لا لا، اشرد اشرد اشرد، انكض صاحبنا، انكض انكض، شفتوه انكض. يا ليل يركض وراي سوا، انحاش. اوه وش ذا؟ لا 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 لا، خلاني يركض وراي. لا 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 لا، وينك يا اليكس؟ وينك؟ ابعد عني ابعد. ايوه يركض وراي يركض وراي، اشرد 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 عني اشرد. لا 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 يا كلب، خليه يركض وراي. اوه نهاية مسدودة. okay، انهي التصوير الى ما يعني اوصل حد للموت. يلا ما يخالف. okay، دير بالك تنحشر، دير بالك دير بالك دير بالك. هين واحد يركض وراي اعتقد. انا بوقف نشوف من وراي، ما حد. هو لازم يعني واحد يركض وراك، بس ذاك كان يعني يركض وراي لان مجمعين. اوه لا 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 لا، يا شد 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 اشرد، انحش انحش، ازبن ازبن. ايوه كذا. اشوف يا ليل، وين my friend؟ ماكو اي لاعب، يمكن كلها ماتت، كلها صارت die. وين القاه هذا الصحن؟ okay وين اب؟ وين وجه الفقر؟ اوه اثنين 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 يرقمون وراي، اثنين وراي، اثنين وراي. شو نلعب شحت احنا؟ يلا اثنين وراي. سلامات. هلا والله اجا وراي. ماكو اي واحد طبعا. اشرد اشرد يا ولي، اشرد اشرد. لا لا لا، صارت اللعبة طبعا تخوف يعني كلش. امزين يعني الدنيا الليل، يعني اذا دنيا الليل كل شي ما اشوف بيها، بس دنيا النهار او دنيا يعني شروق او مدري شنو ايش حاطين. اوه الشاطئ، ايوه هنا لازم اكو صحن. اي ما شفت في الفيديوهات. مسدود مسدود يا ليل يا اليكس اليكس اليكس، مين يركض وراك؟ ايوه يا اليكس. اوه shit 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 shit. هلا والله، حيا الله يا الغالي بعيونك. هلا والله، اجري. لاش كلام فاضي يا اخي. يا بس انا واليكس. اجي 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 اجي. السلام عليكم. لا والله شلونك شلونك شلونك؟ والله لا والله حصلت توقيع يعني الصرخة مالتي. اكيد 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 بنهرب اكيد. وشت نهاية مسدودة. لا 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 لا، ما موبوت ما موبوت ما موبوت ما موبوت. وش ذا؟ اوه واحد من العيال ميت كذا. اشوف ما حد يركض. يا ليل يا ليل يا ليل يا ليل يا اخي وخر عني. نعل امك. okay شباب، كذا انهي التصوير. okay بس خلينا نشوفه اخير مرة. هلا بالعيال، هلا بالعيال، هلا بالعيال، هلا والله، هلا والله، هلا والله، هلا والله. شرد انحش انحش. طبعا بس اوقف التصوير طبعا يعني يمسكني. okay، اوه shit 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 shit، فزت. معقولة؟ ايوه ايوه، وانا كنت اوقف التصوير. طبعا وصلنا لنهاية الفيديو، لا تنسى ال like والاشتراك. شكرا للمشاهدة.